بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح ولقد زينا السماء
وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم ما شاء الله وبئس المصير الله إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ ما شاء الله أحسن تكبير الله أكبر تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير ما شاء الله قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله ما شاء الله أحسن وقلنا ما نزل الله من شيء الله إن أنتم إلا في ضلال كبير ما شاء الله وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير الله
إنه عليم بذات الصدور. ما شاء الله.